غاز السارين هذا كلش اذانا، لانه مو مسيل للدموع، هذا غاز السارين. يعني تمه يصير عنده تشنج بالاعصاب ويختنق وحتى نفس ما يقدر يتنفس. 6/9 الله وكيلكم، 6/9 6/9. اي نعم، هاي الاحداث مال 6/9. هسه احنا 6:11، ساعة 9:15 اعتقد، تسعة وثلث. شوفوا الساعة، ما يحتاج بعد، ما يحتاج. اخوان، بث قديم، بث قديم، بث جديد، هاي ما لكم دعوة، احنا هنا الناس نعرف احنا هذا البث بيا ساعة وبيا تاريخ. احسن. خوش، واحنا هسه مباشر من الحدث، باع عليه. اليوم المتحدث العام قائد القوات المسلحة قال اوامر صارمة لمنع اطلاق الذخيره الحية على المتظاهرين. وينها؟ هذول شنو جاي يرمون علينا سعاديات؟ اليوم حكوا وقالوا باوع هاكاك عاين عليه باوع. لا شنو هاي؟ لا لا قلت خاف صوتي صوتي صوتي. اي والله صحيح. خلي تعال خلي بدك. عمي كتلونا والله كتلونا. طقنا صور طقنا بعد اخوك. شوية مر كلب خواف وما حد لا اله الا الله، قلت له حتى كلب. قلت له كلب هسه والله العظيم مر كلب. الامم المتحدة انا ترى مش سامع بس دقيقة، اريد حقوق الحيوان مو بس حقوق الانسان. حقوق الحيوان. حقوق الانسان.